الصباح انا راقد هنايا، جاني مسكين طفل كحلوش، مسكين يبكي يبكي من البرد يبكي. هاو افريقي. اي افريقي، ما عنديش الزاوره، جبت له مسكين كارطون، جبت له مدربه وهاو الفراش غطيته به، مسكين يفرح فرح نهار الصباح، يبوس فيا يقول لي حمالتي. قلت له بلا مزيه، قلت له روح كل يوم ترقد لهنا ومن بعد راح نزيد نفك له زاوره. ما عنده واحد المراة هكا، قالت لي نمدها نمدها له، مسكين يجي لهنا. عطاتو غطا. عطيته غطاء. الناس تبكي لنا شي. تبكي بالبرد. تبكي يا خويا من البرد ومن الفقر من كل شيء اخويا، ما نقولوش نكذبوش على بعضنا. وش غنقولوا؟ ربي يفرج علينا وهذا ما كان عمي، واش غنقول؟ وخويا محمد. Oui خويا العزيز. يعني علاش ما درتيش الوراق؟ شو السؤال كي داير، وانا عارف، انا عارف الصعوبات، ولكن الجمهور خصو يعرف علاش ما درتيش الوراق هذه عام ونص. هذا السؤال ديالهم هما، وانت علاش 5 سنين ما درتيش الوراق؟ لكن لا غالب، لازم الزواج هكا. ما عندي شوية كوارط انا في البلاد، شوية عندي متكور، نقول ما عنديش البيان ولاده في السبيطار. انا ما الله يرحمها ماتت مسكينه. الله يرحمها مسكينة. زادت بيا في الدار، ما زادت بيا في الدار واحد 3 شهور توفات، داروا كسيده وانا معاهم، كتبني ربي نعيش ورباوني وحايد، وحرقت وحكمت 21 ساعة في البحر وخبطنا في rocher ودار علينا البحر، والحمد لله ربي سلكنا اخويا. واش راح نقول؟ ربي يعطينا. الحمد لله. فهمت واش قال لك؟